تعلم مع زكريا. السلام عليكم يا أصدقاء، مرحبا بكم في برنامجنا الجديد. هل تعلم؟ سنطرح عليك 10 أسئلة، وعليك الإجابة على كل سؤال في مهلة قدرها 15 ثانية. موضوع اليوم هو عالم الحيوانات. اطلب المساعدة من أهلك إذا صعبت عليك الإجابة. السؤال الأول: ما هو أكبر حيوان في البر والبحر؟ الفيل، التمساح، فرس النهر، أو الحوت الأزرق؟ تبقى 5 ثواني. انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الحوت الأزرق. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. أحسنت، إنه الحوت الأزرق. السؤال الثاني: ما هو أذكى الحيوانات؟ الشمبانزي، القط، الثعلب، أو الكلب؟ انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الشمبانزي. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. جيد، إنه الجواب الصحيح. السؤال الثالث: ما هو الحيوان الأبكم الذي لا يسمع له صوت؟ الحمار الوحشي، الثعبان، الزرافة، أو الأرنب؟ تبقى 5 ثواني. انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الزرافة. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. رائع، إنها الزرافة. السؤال الرابع: الشبل هو صغير أي حيوان؟ الدب، الأسد، الذئب، أو الجمل؟ انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الأسد. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. بالفعل، إنه الأسد. السؤال الخامس: أي حيوان يسمى صوته صهيل؟ الحمار، الثور، الحصان، أو الماعز؟ تبقى 5 ثواني. انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الحصان. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. ممتاز، إجابتك صحيحة.
السؤال السادس: ما هو أطول الطيور؟ النعامة، الديك الرومي، الببغاء، أو الدجاجة؟ انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت النعامة. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. أحسنت، جواب ممتاز. السؤال السابع: أي حيوان يسمى صوته نقيق؟ الثعبان، الراكون، القرد، أو الضفدع؟ تبقى 5 ثواني. انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الضفدع. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. إنه ضفدع، ممتاز. السؤال الثامن: ما هو الحيوان الذي له أكبر عدد من الأسنان؟ الأسد، الذئب، القرش، أو التمساح؟ انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت التمساح. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. أحسنت، إنه التمساح. السؤال التاسع: ما هو أسرع حيوان بري؟ الغزال، الفهد، النعامة، أو الحصان؟ انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الفهد. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. جيد، إنه الفهد. السؤال الأخير: ما هو أكبر الحيوانات البرية؟ الفيل، الدب، وحيد القرن، أو فرس النهر؟ تبقى 5 ثواني. انتهى الوقت، عليك بالإجابة. لقد اخترت الفيل. هل هو الجواب الصحيح؟ هيا نرى معا. ممتاز، إنه الفيل. ألف مبروك يا بطل، لقد أجبت على كل الأسئلة. نشكركم على حسن المتابعة. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب، الاشتراك، وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. دمتم في رعاية الله وحفظه.